السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخواتي اخواني في هذه الحلقه تاع اليوم. هذه الحلقه اللي طلبوا مني العديد من الاخوات بغوا يعرفوا الطريقه ديال استعمال الثوم لتفادي عدوى انفلونزا او التهاب الحلق فاش كنتصابوا بالزكام، وخاصه حنا كنعرفوا حنا في موسم ديال البرد. قبل ما نبدا معكم هذه الحلقه تاع اليوم، كنتمنى من الناس اللي كيزوروا قناه جرب حكم لاول مره، كنتمنى منهم الاشتراك والضغط على الزر الاحمر للتوصل بوصفاتنا فضلا وليس بامر. رجعوا اخواتي بسرعه للطريقه كيف ما سبقت لي وطرحت لكم في العديد من الفيديوهات على قناتكم جرب حكم. عده طرق بسيطه وايضا فعاله. الثوم معروفه، يعني الناس اللي عندهم حساسيه منها فقط هما اللي ما كيتناولوش الثوم، والناس اللي عندهم امراض مزمنه وعارفين راسهم ما كيتناولوش الثوم هما اللي ما يمكنش ليهم يتناولوا الثوم، يمكن لهم يعوضوه بمكون اخر. بالنسبه للطريقه اللي طلبتوا مني، طريقه سهله. غادي ناخذ واحد الراس تاع الثومه او ناخذ 20 حبه ديال الثوم ونقوم بالشي ديالها على الفحم، نوضعها في الفحم حتى تتشوى ليا، ما نشويهاش على النار باش نتفادى يعني تكون امنه 100%، لاننا الا بغينا نعطيوها للاطفال ديالنا خصها تكون يعني مشويه على الفحم، وحتى حنا نتفاداو يعني مشكلات اخرى ديال الغاز. بالنسبه الطريقه ديال استعمال الثوم، تقوم باخذ حبه من الثوم فيها 20 فص 10 الفصوص، ونقوم بالشي ديالها على الفحم حتى تصبح يعني سوداء، ومن بعد نقوم بالتنظيف ديال داك السواد. ما نقيش هذيك الثوم بالماء، يعني ما نغسلهاش بالماء، فقط نزول الاماكن المحروقه، وناخذ واحد القنينه صغيره وندير فيها الزيت او العسل، لكم الاختيار كيف ما كتشاهدوا. هنا درت انا الزيت والعسل، خلطتهم بجوج، زيت الزيتون والعسل الحر. اللي عندها واخا عي شويه ديال العسل الحر يمكن ليها تحتفظ به وتخلط به الزيت مع الثومه باش تعطيها الاطفال ديالها وتحميهم، لان الثوم مضاد حيوي معروف، يعني معروف على الصعيد. يوميا نعطيه فص ديال الثوم صغير، والكبار ياخذوه على في الصباح ماشي مشكل، اما الصغار في اي وقت في اليوم يمكن لك تعطيه باش تقوي ليه المناعه ديالو وتحميه من العدوى ديال الانفلونزا. ولا ما كانش يبغي يتناول لك الثوم يمكن لك تعطيه البصل مقطع، يعني البصله ديريها ليه في شلاضه او طحنيها وتخلطيها ليه مع العصير. حتى الطريقه هذه فهي امنه. البصله راس صغير نطحنو ونخلطو مع العصير ونعطيه للاطفال ديالي، فهو جد رائع كيحميهم من العدوى. بالنسبه للثوم، انا هنا خلطت شويه تاع العسل مع الثومه مشويه. بالنسبه للطريقه ديال الاخذ ديالها، كيف ما كتشوفوا يوميا في الصباح غادي نقوم باخذ واحد الفص، انا يعني الكبار ناخذ فص ديال الثوم، وعندي وليداتي نعطيهم حتى هما فص صغير يتناولوه لمالا في اي وقت في اليوم باش يحميوهم من هذا المشكل اللي واقع ديال الانفلونزا اللي منتشر حاليا في فصل الشتاء. وكنتمنى دائما كنقول الوقايه خير من العلاج. راقبوا نظافه الاطفال ديالنا، والا كان شي شخص عندنا في البيت مصاب بالزكام ما نتخوفوش منه، بالعكس يعني خصو يعمل الاحتياطات ديالو، يراقب الصحه ديالو، يعني الا تصاب بالزكام يمشي يتوجد عند الطبيب باش يعمل الادويه ديالو في المراحل الاولى. ودائما راه اللي مكتبها لينا الله هي اللي غادي تكون، ما غاديش نتسناو المرض عاد باش نسمعوا يعني ان الانسان توفى. يعني الموت كيف ما كنعرفوا فهو كاين بدون مرض، يعني بلا ما نتخوفوا بزاف من هذا المشكل ديال الانفلونزا. الزكام فهو موسمي كيتصابوا به الناس، غير الناس دائما الوقايه خير من العلاج. عفوا، الوقايه خير من العلاج. الا عندي الاطفال ديالي صغار ننظف لهم الايادي ديالهم مزيان، وننظف البيت ديالي، ونعقموا بعض الوصفات اللي طرحت لكم على قناتكم جربوا حكم. مثلا نبخر بالشيح، نبخر بالسالميه، نبخر بالخزامه، كل هذه المواد الطبيعيه كتحمي كتعقم البيت ديالنا باش ما تنتشرش العدوى. وكنتمنى الشفاء العاجل لكل اللي مريض بالزكام، كنتمنى ليه الشفاء العاجل. وبالنسبه للطريقه ديال الثوم فهي سهله. الا عندك غير شويه تاع العسل خلطيه مع زيت الزيتون وشويه الثومه وحطيها في قنينه وبديتي تناولي حتى من ديك الزيت والعسل يتناولوا منه الاطفال ديالك، لما لا فهي مضاد حيوي. وبالنسبه للناس اللي ما يمكنش ليهم، الناس اللي كيعانوا كيف ما تنذكر لكم دائما من الحساسيه وامراض مزمنه او المراه الحامل، استشاره الطبيب قبل استعمال اي وصفه. وكنتمنى اخواتي اخواني توصلكم الفكره سهله وبسيطه. تخلطوا الكميه اللي متوفره عندكم
خلطوها مع العسل او الزيت، او يمكن لكم تعملوها مع العسل فقط او الزيت فقط. اللي عنده العسل يديرها مع العسل، واللي عنده الزيت يديرها مع الزيت. وإلا بغيتو تخلطوهم بزوج يمكن لكم تخلطوهم بزوج، فالزيت والعسل كلهم زوينين. كنتمنى الا كان هذا الفيديو اخواتي اخواني كيستحق التشجيع ديالكم، وكنتمنى من كل قلبي ان هذا الفيديوهات ديال قناه جربوا حكم تشاركوهم مع الاهل والاحباب باش تعم الفائده. جزاكم الله خير، وكنتمنى ما تنسونيش بالدعوات ديالكم والتشجيعات، والى اللقاء في حلقه قادمه باذن المولى عز وجل.